يا لهفة الأشواق للولدان، يا طيب رشف الماء للظمآن. غاب الأحبة وانزوى مع هجرهم، وكن الحنان وضمة الأحضان، ووداعة اللحظات والصوت الذي لا يختفي ويجوب كل مكان، ومشاعر ظلت تفيض مسرة فتبدلت بالهم والأحزان. بيتي فلا إنس ولا جن به، وكأنه شجر بلا أغصان، أو أنه أمسى كما السجن الذي ما فيه إلا قسوة الجدران. خاض السكون به يمارس سطوة، أضحت تضارع سطوة السجان، وضرام أطياف الأحبة لاهب في صبوة في القلب والوجدان. وتفاوحت في الروح نسمة ريحهم، وتضوعت بالمسك والريحان، وسمعت صوت ندائهم وصراخهم، ومضيت في دربي إلى الهذيان. فسل المعذب كيف يمضي وقته في هجر أحباب بطول زمان، وسل المسربل كيف عيشته إذا نزل الدجى بلواعج الأشجان. وفؤاده من وقع هذا الهجر إذ حفت به حمم من النيران. يا من له أشكو الفراق بحرقة، أيام هذا العمر في نقصان. فلم التجافي عن أب لا يرتضي لك غير عيش كرامة وأمان. أبتي نداء ساكن في مسمعي، قد ظل يعزف أجمل الألحان. أبتي أحب سماعها من كلمة أغدو بها كالشارب النشوان. أبتي نداء كم فرحت به، وكم طربت لأعوام به الأذنان. سل من تعود في الحياة سماعها، هل ينتشي بالبعد والحرمان؟ بالأمس كنت تعيش بين جوانحي، وبك انطلقت إلى السماء كجمان. وبك الزمان وكل شيء مزهر يصفو ويكسى زاهي الألوان. وبك العيون تكحلت أهدابها، فإذا ابتعدت سعت إلى الغشيان. وبك الأماني تزدهي وبقوة أشهرتها سيفا بلا حسبان. أردي به صرف الزمان إذا طغى، مستبسلا ما دمت ذا إمكاني. ولكم تمنيت اللقاء هنيهة، فأراك عن قرب ولو لثواني. ولطالما نفث الجوى زفراته في القلب مثل تنهد البركان. وترنحت أنفاس صدري تيهة، وتوقدت نارا بغير دخان. فمتى سيجمعنا مكان واحد برحاب بيت كامل الأركان؟ ومتى يلم الدهر يوما شملنا لنعانق الأفراح كل أواني؟ هذه الحياة عنيدة وعصية عن أن تروضها يد الإنسان. غمرت مفاتنها الزهية دأبنا في نيلها لا في رضا الرحمن. فإذا انطلقنا واتجهنا صوبها، ضاقت بنا وبذلة وهوان. وإذا تعلقت القلوب بحبها، سلكت سبيل الذنب والعصيان.
أمضيت أيام الحياة ولم أكن أحظى بها متعا بلا أثمان. فالورد لا يجنى بلا شوك به، بل ظل يصحب بلا فرقان.